فوز النهارده على فريق سيوط، يمكن الفريق ما وصلش لرسم في مرمى الزمالك، لكن شفنا كان في جديه كبيره قدام الكويت النهارده، وشفت الماتش ازاي بعد الفوز الكبير. طبعا الحمد لله على مكسب النهارده. كنا بنلعب فرقه قويه، فريق كويتي، من اقوى فرق اسيا وبطل اسيا. طبعا الحمد لله قدرنا ان احنا نسيطر على الماتش من اول دقيقه لحد اخر دقيقه. طبعا احنا جايين طموحنا ان احنا نوصل لاربع حته، الحمد لله يعني ربنا ما وفقناش ان احنا نوصل لسيمي فاينل. الحمد لله قدرنا نعمل اللي علينا النهارده ونكسب الماتش. الاهلي تشاركوا المره الثانيه على التوالي في السوبر جلوب، شايف ان ده بيديكوا خبرات، يمكن اغلب الفريق سنه صغير، وازاي ده يفرق معاكم في البطولات الجايه؟ اكيد طبعا. ثاني مره نشارك ورا بعض في السوبر جلوب، دي حاجه الفرق كلها محتاجاها. بنحتاج فرق قويه، واحنا مش جايين ندي نعمل اداء مشرف، لا احنا جايين نحقق حاجه. بس الحمد لله يعني احنا كان طموحنا ان احنا نوصل لحاجه ابعد من كده، بس الحمد لله يعني. الموسم بدا بدري في افريقيا، وبعديها سوبر اوروبا وتوتنهام مع افريقيا، يعني رجعوا الدوري الثاني، بس في اول بطوله كنت السوبر المصري. شايف استعدادات ازاي من كل ده في وقت قصير، وقبل يعني حتى نص الموسم؟ ده حقيقه الموسم بدا من بدري، في بطولات كتير جدا. الحمد لله من اول الموسم واحنا عاملين فتره اعداد قويه جدا. بدأنا ببطولة افريقيا، الحمد لله قدرنا ان احنا نكسب بطولة افريقيا. وبعد كده المرحلة اللي بعديها كان السوبر جلوب، ان شاء الله نقدر نخلص ماتش بكره بمكسب اي كان ايا كان هنلاعب مين. وبعد كده ان شاء الله المرحلة دي خلصت، نخش على بقية الدوري اول لما نرجع ان شاء الله، وبعد كده السوبر الافريقي، السوبر المصري ان شاء الله في الامارات باذن الله. ده مباراة مع المنافس التقليدي بتاعنا الزمالك، نقدر ان شاء الله ان احنا نكسب باذن الله. اخر حاجه، يمكن كان ليك تجربه في السعوديه مع فريق مطر، وكانت تجربه ناجحه جدا، ابتدى اسمك يتداول مع فرق ثانيه زي الخليج، فهل فعلا في مفاوضات، وهل ده بصوره دايمه ولا بطولات خارجيه؟ لا، مفيش حاجه في الوقت ده، في الوقت الحالي مفيش حاجه رسميه خالص. الحمد لله انا جيت لعبت هنا مع فرقه مضر بطوله النخبه، الحمد لله قدرت ان انا بمشاركه زمايلي قدرت ان انا احقق البطوله. وبصراحه اللعب في الدوري السعودي يعني وسط الجمهور في وسط الاجواء دي حاجه جميله يعني. شكرا كابتن. العفو.